السلام عليكم الشيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله جبت لكم كراتان بالخضره من اروع ما يكون، يجي بنين بزاف ويجي مشمخ ويجي روعه. البنات رانا في وقت الخضرة وراها رخيصة في ال marché، نستغلوها ونديروا هذا الكراتان اليوم اللي يجي اكثر من رائع. نتمنى ان شاء الله تتبعوا الفيديو الاخير وتعجبكم الوصفة تاع اليوم. لا عجبتكم بارطاجيوها مع الاحباب باش تعم الفائدة. هذا فضل البنات وليس امرا. وبسم الله ونفوتوا في المقادير تاعنا. الحاجة الاولى اللي عندي زوج حبيبات تاع الدنجال، عندي زوج حبيبات تاع الطوماطيس، وعندي 3 تاع الجوية حارة، وعندي زوج قرون تاع الفلفله حمراء، وثلاث قرون تاع الفلفله خضراء. كما راكم تشوفوا حطيت الشوايه فوق ال réchaud. حنا هنا في وهران نقولوا ال réchaud، في بعض المناطق يقولوا طابونه، باش نكونوا واضحين الشيرات. دروك حطيت الدنجال تاعي فوق الشوايه. اليوم غادي نشويه. الحاجة المليحه اللي في هذا الكراتان الخضرة من تشويها، تنجمي هنا ديريها في الكوشة، بصح ما ننصحكش ديريها في الكوشة parce que ما تجيكش بنينه كيما من تشويها على الشوايه، ولا ديري الجمر وتشويها على الجمر، تجي فيها واحد البنه تاع الشوا تجي روعه البنات. دروك نشوي الفلفله تاعي ونشوي الدنجال كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. نقلب من الجوايه للزوج حتى لينتشوالي مليح. هنا من جهة اخرى راني موجده البسينه، راني دايرة فيها sachet. وما نشوي حبه دنجال ولا حبه فلفله نحطها في وسط ال sachet ونبلع ال sachet تاعي عليها، باش هكا من بعد من نجي نقيها تتنقالي بكل سهولة. كما راكم تشوفوا الصورة راهي واضحة. نغطي ونزيد نقلب هذاك الدنجال، نقلبه مليح ونخليه ينشوالي غاية. صدقوني البنات هذا الكراتان يجي من اروع ما يكون، يجي بنين بزاف، يجي مشمخ من الداخل، تجي فيه واحد البنه ولا اروع البنات. بنه النار تجي فيه، يجي بنين لواحد الدرجة ما تتصوروهاش. دروك هنايا نعاود نوقف دوك الحبيبات تاع الدنجال نشويهم غاية كما راكم تشوفوا، ونزيد تاني الحار نشويه، ونزيد الفلفله الحمراء والخضراء، ونزيد تاني ندير هذيك الطوماطيس تاع الحبة ونشويها غاية. هنايا كما راكم تشوفوا تا الطوماطيس تاع الحبة شويتها. صدقوني البنات هذا ال plat تاع الكراتان يجي ما عندي ما نقول لكم. دروك هنايا نجو باش نقو الخضرة تاعنا. دروك هنايا نجيب باسينه تاع الماء، نغمس يدي في الماء، ما نغمسوش الحبة تاع الفلفله directe في الماء، لا شيرات، نغمسو ليدينا ونقعد نقي في ديك الحبة تاع الفلفله ولا دنجال ولا الجوية. نفس الطريقة اللي درتها مع الحبة تاع الفلفله غادي نديرها مع الخضرة الاخرى. كما راكم تشوفوا toujours ندخل يدي في الماء، ندخل يدي في الماء، نشللها من ديك القشور كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة حتى اللي نكمل كل شيء. دروك هنايا غادي نزيد معاكم حبيبه دنجال. شوفوا الدنجال تاعنا كي راه مشوي، راه روعه البنات، راه طايب على الصح. دائما نعاون روحي ندخل يدي في الماء بهذه الطريقة. دروك نجي هنا تاني نقي الجوية الحارة. هنايا بالنسبة للجوية الحارة البنات انا درت 3 قرون، بصح من بعد صبتها حارة بزاف، خليت درت في الكراتان تاعي درت غير واحد، درت غير واحد شيرات. دروك هنايا نكمل نقي كاع الخضرة تاعي. دروك هنايا بعد ما نقيتها كاع دروك نجو باش نوريكم كيفاش غادي نقطعوها. هذه الطوماطيس اللي شويتها غادي نربيها. دروك نجي هنايا للدنجال، نقلع داك الراس تاع الدنجال ونقطعه كما راكم تشوفوا على شكل شرائح طوال، ومن بعد نزيد نقطعه مربعات صغار بهذه الطريقة. ونعاود تاني نضرب كما راكم تشوفوا بالخدمي حتى اللي نتحصل على مربعات صغار بهذه الطريقة، حتى اللي نكمل كاع الكمية تاع الخضرة اللي عندي. نفس الطريقة اللي درتها مع الدنجال غادي نديرها مع الفلفله ومع الجوية. هنا غادي نعاود نقطع معكم هاد الحبيبة تاع الدنجال. هنايا غادي نقطع تاني معكم الفلفله الحمراء. نفس الطريقة اللي قطعت بها الدنجال غادي نقطع بها الفلفله، قلنا نقطعوها مربعات صغار. هذه هي الخضرة تاعي اللي قطعتها، قطعنا الفلفله حمراء والفلفله خضراء والدنجال. دروك هنايا عندي الحار كما قلت لكم، انا شويت 3 قرون تاع جوية بصح جاوني حارين، درت غير واحد فيها. نتمنى ان شاء الله الشرح تاعي يكون واضح. هنايا هذيك الطوماطيس اللي شويتها معكم تاني ربيتها. دروك نجو باش نخدموا la sauce tomate تاعنا. دروك هنايا درت المقله فوق الغاز، درت فيها 4 مغارف تاع الزيت، حطيت فيها 4 فصوص تاع الثوم كما راكم تشوفوا. الثوم هنايا راني مربيته، قليت مليح هذاك الثوم كما راكم تشوفوا، قليته مليح في الزيت. هنايا زدت عليها مغرف صغيرة تاع القهوة تاع طماطم مصبره، نشحر مليح كما راكم تشوفوا هذيك الطماطم حتى اللي تطلق لي البنه تاعها. دائما نقول لكم شيرات، سوا في les sauces tomates سوا في الطاجين سوا الا قد قلوا مليح الطماطم مصبره في الزيت، من بعد عاد تزيدوا المكونات الاخرين. هنايا عندي toujours البنات نقول لكم نعبروا بالمغرف الصغيرة تاع القهوة. هنايا درت نص مغرف صغيرة تاع القهوة تاع الملح، ودرت مغرف صغيرة تاع القهوة معمره مليح تاع الفلفله حمراء. بالنسبة للهريسه هنايا شيرات اللي تبغي الخضرة تاعها تجيها حارة تزيد مغرف تاع هريسه. انا هنايا زدت مغرف صغيرة تاع قهوة تاع هريسه. الكراتان تاعنا جا حار وجا بنين شيرات، جا بنين لواحد الدرجة والله ما تصوروها. دروك نحط الخضرة تاعي في وسط la sauce tomate ونقلي مليح، نقليها مليح ونخليها شوية تنشف، ومن بعد نعاودو ان شاء الله نولو. دروك هنايا عندي كمية تاع البطاطا نقيتها غسلتها وراني نقطع فيها كما راكم تشوفوا بالطول، شرائح طوال بهذه الطريقة. نقطعوا البطاطا تاعنا، وفي نفس الوقت راني دايرة الفريتاس تاعي فوق الغاز تحمى. دروك نجي هنايا ندير شوية تاع الملح نملحها. نجو دروك هنايا نقلو البطاطا تاعنا. هنايا نرمي غير بالحبه باه ما تلصقليش حبه مع حبه. هنا راني نحوس على البطاطا تاعي تجيني مزربعه. دروك نقلي البطاطا تاعي مليح نحمرها ونفوتو باش نخدمو الكراتان تاعنا. هنا راني موجده طبسي دايرة فيه papier absorbant ونحط البطاطا تاعي. شوفوا البطاطا كي حمرتها، كل ما حمرتي البطاطا زين كل ما جاك الكراتان تاعك بنين. دروك هنايا نزيد نرمي البطاطا ونخليها تتقلى. دروك نجو هنايا باش نخدمو الكراتان تاعنا. هذه هي البطاطا تاعنا اللي قليناها والخضره تاعنا تاني اللي جمرناها في وسط la sauce tomate. دروك نجي هنايا ندهن ال moule تاعي بشوية تاع الدهان، نستف البطاطا كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، نستفها مليح. دروك هنايا عندي 3 حبيبات تاع البيض مع شوية تاع الملح، ندربهم مليح ونديرهم فوق البطاطا. هنايا بالنسبة للبيض يبقى اختياري، تبغي ديريه تبغي ما ديريهش، بصح صدقوني البنات تجي هذا الكراتان يجي بنين بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا لي بالخبر. دروك نجيب هذيك الخضرة تاعي نحطها كما راكم تشوفوا، نحطها. فوق البطاطا. هنايا من درت البيض زدت فوقها شوية تاع ال fromage râpé، وزدت من بعد عاد حطيت الخضرة تاعي اللي قليتها كما راكم تشوفوا. نحط الخضرة تاعي كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، نسقم مليح ونعاود نزيد دفة واحدة اخرى تاع بطاطا. نستف البطاطا تاعي مليح. دروك بعد ما زدت ستفت البطاطا تاعي هنايا، دروك زدت الخضرة اللي بقات لي، زدت هذيك التشكشوكه اللي درتها زدتها من الفوق كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، حطيتها من الفوق كطبقه اخيرة. وغادي نزيد دروك طبقه تاع fromage râpé. دروك هنايا دائما نقول لكم البنات كي تكونوا دايرين غير داك الفرماج رخيص دائما حطوا فوقه papier cuisson مشمخ. علاش البنات؟ باش هكا الفرماج تاعكم ما يبسلكمش. ولا كان درتو من داك الفرماج الغالي عادي، الفرماج هذاك من اللي غالي ما يبسناش في الكوشة. دروك هذا هو الكراتان تاعنا اللي درناه اليوم، اللي درناه بالبطاطا. يجي روعه البنات، يجي بنين بزاف، يجي ما عندي ما نقول لكم، وتجي فيه بديك البنه تاع الشوا تجي روعه البنات. هذا هو الكراتان تاعنا، شوفوا كيفاش داير، جا روعه البنات، جا بنين، جا مشمخ من الداخل، جا ما عندي ما نقول لكم. نتمنى ان شاء الله تبعوا الفيديو الاخير وتعجبكم الوصفة تاع اليوم، وإلا عجبتكم بارطاجيوها مع الحباب باش تعم الفائدة. هذا فضل البنات وليس امرا، وما تنسونيش في les j'aime في les commentaires. مع السلامة اخواتي، وتهلوا في رواحكم.